كان يا مكان في قديم الزمان، كانت هناك قرية تدعى قرية الكذابين. في يوم من الأيام قرر شخص زيارتها، ولكن حصلت له قصة غريبة. إذا كنتم تريدون رؤية هذه القصة فاضغطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات، وبس خليكم مع الفيلم. هاي شنو؟ شكو خوي، شنو هذا الصوت؟ خوي لا، اجونا وحوش. استيقظ، اجونا وحوش. اخذ الدروع على السريع. لا، دخلوا لنا. اقتله خوي. لا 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 خوي، راح نموت. لا، اشرد خوي، تعال نشرد. لا لا لا، راح نموت. شنو يا اخي، من وين جو كل هذول الوحوش؟ خوي اتبعني، تعال على السريع، اخذ لك هذول الاغراض المحاصيل مالتنا، خلينا نشرد نروح لغير جزيرة. لا لا، اشرد خوي. لا، هناك بهجموا علينا و skeleton. اهرب، خلينا نشرد قبل لا يجونا. على السريع، يلا نهرب، يلا تعال خلينا نهرب صديقي. يلا تعال، خلينا نروح لغير قرية. تعال. عجيب، وصلنا لهاي القرية. والله شكلها اسطورية هاي القرية. والله تعال خلينا نروح نشوف لنا بيت نستأجره، او نشوف لنا شخص نقول له ايش اسم هاي القرية. والله الظهر حلوة كلش هاي القرية. اكو احد هنا؟ هي، السلام عليكم. هلا. منو؟ افتح لنا الباب، هلا، وشلونك؟ شو مسوي؟ نحن يا اخي منو انتم؟ احكوا. والله البارحة من كنا نايمين هجموا علينا وحوش قريتنا وكنا راح نموت، فقلت اني وخوي خلينا نجي لاي قرية نبات فيها حتى هاي الليلة. انت تعرف، انت تعرف هاي القرية ما حد يقدر يدخل لها، والشغلة الثانية اصلا ما حد يجرؤ يدخل لها، لان هاي القرية خطيرة كلش. ليش؟ تعرف ليش؟ طيب اول شيء ايش اسمها هاي القرية؟ يعني معقولة ما تعرف اسم القرية؟ يا اخي والله نحن تايهين، اول قرية شفناها دخلنا لها يا اخي والله. okay دقيقة. اخوي اسمع، هذولي الظاهر ما يعرفون هاي القرية، خلينا نضحك عليهم. okay اسمع، اقول لك وش جايين تقولون يا اخي؟ ما سمعت. لا، كلام اهل القرية. اسمع، هاي القرية اسمها قرية الكذابين. شنو اسمها؟ قرية الكذابين؟ اي قرية الكذابين. شنو ما سامع عنها ابد؟ لا ما سامع عنها هاي قرية الكذابين. okay تعال شوف صديقي، خلينا نشوف ذول يردون اكل ايش حتى نضحك عليه. اقول لك ايش تردون اكل شيء، احنا بخدمتكم. ايش تردون؟ يا اخي والله نحتاج بيت هيك ننام فيه، وها هي. ايش قد تدفع؟ خوي البيت الفلوس. تعال اخذوا بيتنا، خذوه. إيه تعال خوي، على الاقل لقينا مسكن نبات فيه الليلة. okay مو مشكلة، شكرا لك. يلا خلينا نحط لنا اغراضنا هنا وكذا. okay بس والله عطشت اني. ايش رايك نروح لهن نقول لهم ينطينا شوية مويه يا اخي، والله كلش عطشان اني. خلينا ندق عليهم الباب. هذولي الظاهر ما يعرفون هاي القرية. هاي القرية اسمها قرية الكذابين. أي شخص دخل هاي القرية أنا وصديقي سرقنا. هذولي بالليل راح نسرقهم، يعني ما يعرفون احنا شو نقول لك، لصوص مجرمين. هذول الظاهر بعدهم جديدين على هاي القرية. اجوا اسمع صوت. اسكت. السلام عليكم. السلام عليكم. سكوت، لا تفضحني، لا رجع. السلام عليكم. ايه دقيقة، جاي نجهز. اقول لك ارجع فضحتني. وعليكم السلام. وعليكم السلام. الصراحة يا اخي نحن عطشانين يا اخي، ما عندنا مويه. بس اكو ليش جيتوا هنا؟ شو سمعتونا ايش قلنا لو لا؟ سمعتونا؟ لا ما سمعناكم، ايش قلتوا؟ okay تردون اكل؟ اي لا، نريد مويه. تلقون نهر في ذيك الصفحة روح شربوا من عنده. يا اخي اعطيهم ماي، اعطيهم يا اخي النهر وسخ ما يسممنا يا اخي. ما يخالف، شرب. يا اخي فضحتني. يعني تنطينا. اعطيهم ماي، خليني نسرقهم بالليل. اعطيهم. اي شكرا. يلا روحوا. يلا تعال خوي، تعال خوي، تعال. هاي الزجاجة خذوها لكم، ترسوها ماي وشربوا من الحنفية، شربوا ماي وسخ. اسمع ولك فضحتني، اريد اسرقهم بالليل، بس لا سمعوني. لا خوي الدنيا صارت مطر وليل. تعال ويا، تعال خلينا ننام، تعال. او قبل لا ننام خلينا نرتب اغراضنا في الصناديق وكذا، وراها نروح ننام. okay نحط لنا السيف ال diamond والمايه مالتنا، ويلا تصبح على خير. يلا جاهز. اسمع، الخطة مالتنا كالآتي: انت راح تبقى تحرس الباب، وانا راح ادخل اسرق هذولي الاغنياء، وبعدها من يصير الصبح راح نطردهم من القرية ونقول لهم انتم ما عندكم فلوس وما ادري شنو، يعني احنا سارقين كذابين. شاكو جاي اسمع في صوت غريب. تعال تعال، اهرب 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 اهرب. خوي استيقظ. خوي جاي هاي منو؟ جاي اسمع صوت غريب والله، شكله صوت الرياح يا اخي، الدنيا برد ومطر. يلا تعال تعال نرجع خوي، ما علينا به، ما علينا بالصوت الرياح، يلا نرجع ننام. يلا كله من عندك هذا ويكتشفونك. لا تفتح الباب يا غبي، ولك ردت تفضحني. اسمع ابقى هنا لا تسوي اي شيء. شنو هذا شكلك؟ والله جايب لي انا كذاب غبي. okay لا يسمعون، شلون نايمين؟ وين مخبئين ال diamond؟ لا هنا ماكو شيء، ماكو. اللي لقيت diamond، حلو حلو حلو، سرقت الاغبياء شلون نايمين. صديقي ادخل ادخل ادخل، اسرق وياي، ادخل ادخل، عوف سلاحك، عوف السلاح واسرق غبي، اسرق. هاي شنو؟ منو شكو؟ هاي سرقونا. لا حد يطلع من البيت، لا حد يطلع من البيت، خلاص احتاجنا صديقك. احنا اصحاب البيت، احنا اصحاب البيت، احنا اصحاب البيت. شنو اصحاب البيت سرقونا؟ لا اغراضنا، رجعونا اغراضنا. ما جينا نسرق، ما جينا نسرق، هاي اغراضكم. رجع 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 الاغراض، رجع الاغراض، هاي اغراضكم، رجع الاغراض واكلم الشرطة. رجع رجع الاغراض، غير رجع. اسمع احنا ما جينا نسرقكم، جينا ننظف البيت يا ذكي. طيب اذا تنظف البيت ليش فتح لك الصندوق؟ ها؟ اجينا من ننظف الصندوق لين وسخ، يعني صار اسبوع. لا اطلع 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 برا البيت، اطلع اطلع. مو نحن استاجرناه من يمك. رجعت الاغراض، رجع رجع الدرع اللي سرقتهم. يلا اطلع اطلع صديقي، اطلع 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 اطلع، يلا اطلع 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 اطلع، ارجع ارجع. اهم شيء رجعنا ال diamond مالتنا. كفو خوي، كله من عندك. شوف هذول لازم نكذب عليهم باي طريقه وناخذ كل مواردهم، okay؟ لازم نكذب عليهم، مستحيل يجينا واحد وما نكذب عليه. وش دا تقولون؟ سمعتكم. ها؟ يعني هسه نحن اجاكم استاجرنا بيت من عندكم وانطيناكم diamond، تريدون تسرقونا؟ فهمت غلط، فهمت. شنو فهمنا غلط؟ اسمع، قلت لي هاي الاغراض مالتهم لازم ننظفها ونرجعها لهم. شوف رجع كفو عليك، رجعناها. شوف ما نكذب عليكم، واعوذ بالله من الكذب. صديقي فضحتني انا لك. امشي okay خلاص مو مشكلة، سامحناكم هاي المرة، بس لا عاد تعيدونها مرة ثانية، okay؟ لا عاد تعيدونها. اكيد ما نعيدها صديقي، لازم نكذب عليهم باي طريقه ونسرقهم. عندهم فلوس، عندهم فلوس. اسمع صديقي، هسه ذولي الاغبياء راح يجون لنا نكذب عليهم. عندي خطه خرافية بس اريدك تضبطها، اذا ما ضبطتها يا ويلك. اجوا مو اجوا اعتقد اجوا. يا اخي والله ما ادري ايش وضعهم هذول، شكلهم دوما يكذبون. لو والله يا اخي صديقي تسمع صوت، تعال تعال تصنت عليهم، تعال تعال اسكت اسكت. غرباء هذول يا اخي، اول مرة شايف لي ناس زي كذا تكذب وما ادري ايش دا تقول يا اخي، كل شيء ما افتهمت. ها خوي ايش تريد نسوي؟ نطلع نروح لنا نشوف لنا كم قرية ثانية، لو نرجع لبيتنا، لو شو نسوي يا اخي؟ راح يهربون صديقي، راح يهربون. تعال تعال تعال، شو نسوي بالضبط؟ هلا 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 هلا، السلام عليكم، شلونكم؟ هلا شلونك حبيبي؟ شلونك؟ اقول لك احنا كنا قاعدين بالبيت هنا نتريق، ويعني سمعنا صوت غريب وطلعنا لكم. سمعنا لكم تقولون تردون تطلعون من القرية، ليش؟ يا اخي والله من انتم البارحة اجيتونا تردون تسرقونا يا اخي، والله صرنا نخاف من يمكم يا اخي. لا لا احنا ما نسرقكم. اسمع راح اعوضكم واعتذر من عندكم، بس تعال لا تعال تعال تعالوا، عندي لكم مفاجأة، عندي مفاجأة. شنو هاي المفاجأة؟ جيب صديقك، جيب صديق، تعالوا وقفوا هنا، تعالوا كلكم وقفوا هنا، وقفوا. تعال. شوفوا اليوم راح اخذكم جولة بهاي المدينة الأسطورية. صدق؟ واعرفكم. اي والله، لان لازم تعرفون كل شيء عن هاي المدينة، okay؟ والله شكرا لك الصراحة يا اخي، والله انا همين متحمس اني اشوف القرية، الظهر كلش قرية حلوة وجميلة والله. عندك اليوم راح تشوف اليوم. صديقي مثل ما قلت لك على الخطة. يلا جاهزين؟ جاهزين؟ يلا جاهزين، يلا يلا تعالوا تعالوا وياي، تعالوا تعالوا تعالوا. سمعوا صديقي تعال وقفوا هنا، خل اكلم صديقي كلام مهم. تعالوا وقفوا هنا، وقفوا هنا، وقفوا هنا، وقفوا هنا. صديقي تعال وياي، تعال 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 وياي، تعال. اسمع، راح اخذهم وافرهم بهاي القرية، اضحك عليهم واريدك تروح تدخل بيتهم وتسرق اغراضهم كلها، okay؟ okay. يلا راح يسوي لكم صديقي عشاء. ايش كنتوا تقولون؟ ايش كنتوا تقولون يا اخي؟ ما سمعناكم. قلت له يسوي لكم عشاء، من نرجع يسوي لكم عشاء. شوف راح يسوي لكم. طيب هسه وين؟ تعالوا تعالوا. okay يلا تعالوا تعالوا، شوفوا هاي هنا، تعالوا وياي، تعال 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 تعال. صديقي وينك؟ تعالوا اثنيناتكم، تعالوا تعالوا. يلا شوفوا هذا البيت، هذا البيت الجدة الشرير. والله هذا البيت اسطوري. اسمعوا، هاي الجدة كانت تعيش بهذا البيت بس بظروف غامضة الجدة هربت من البيت، لأن يعني شلون أقول لك؟ سبحان الله، سبحان الله يا لا تعال تعالوا باعوا. زين اكبر، ايش رايكم اخذكم اشوفكم المستشفى الجديدة؟ اي نريد نشوف المستشفى. اي. تعالوا تعالوا تعالوا، بيها اشياء رهيبه. تعالوا تعالوا تعالوا، هذيك المستشفى. روحوا قدامي، روحوا قدامي، عندي شغله. روحوا قدامي. يلا يلا يلا، انا قدامك. روحوا شوي لي قدام، لي قدام. شوف شوف السيارات اللي بيهن. اوه هاي سيارات اسعاف وسيارات حلوة وخرافيه. الصراحة المستشفى عجبني. اوه شوف هذا مال الاستقبال، والله حلو هذا مرة، كلش حلو. okay اقول لكم انتم ابقوا هنا شوية، بس اتمنى تسامحوني، انا شوي رايح للمرحاض وارجع. okay ما عليك، احنا راح نبقى هيك نفتر في المستشفى نشوف شاكو ما على راحتكم. ما حد بهاي المستشفى اليوم عطله واجازه، اريدكم تاخذون راحتكم، بس لا تجيسون الادوية، لا تجيسون الادوية. okay تمام ما عليك. انا شوية واجي، 10 دقائق او 5 دقائق. okay اسمع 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 خوي، تعال انزل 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 يا اخي. هذا والله شاكك فيه هاني، والله شكله راح ينصب علينا لو يريد يسوي لنا شيء. تعال تعال نتبعه، تعال تعال وياي، تعال تعال على السريع على السريع على السريع، خلي نشوفه وين رايح. يلا تعال تعال. والله هذول اغبياء اغبياء، يعني شلون يصدقون؟ قلت لهم هاي قرية، شلون اقول، قرية كاذبين، قرية كذب، شلون دخلوا لها؟ اجي اسمع صوت وراي بس لا كشفوني. والله تو سمعت، اعتقد صوت الرياح. okay صوت الرياح، خليني اشوف صديقي. نجحت الخطة؟ لا، وين صديقي، وينه؟ تو شفت شيء، والله ما ادري، اعتقد شفت شخص، والله ما ادري، اعتقد صوت الرياح. خليني اشوف صديقي. نجحت الخطة؟ لا. ها صديقي، نجحت الخطة؟ لا، سرقتهم. عافية، اقول لك سرقت السرير، سرقت كل شيء. تعال تعال خلينا نسرق كل شيء بعد. تعال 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 خلينا نسرق البيت. ادخل ادخل ادخل، اريدك تسرق كل شيء. والله اغبياء هذول. شوف بس نسرقهم نهرب من القرية. قبيتكم لك غلازه، قبيتكم، رجعوا كل شيء، رجعوا كل شيء، رجع. فهمتونا غلط، رجع. رجع، فهمتونا غلط، سرقونا صديقي. تعال ولك سرقونا، تعال اختبئ بالغابه بالغابه بالغابه، اختبئ بالغابه بالغابه بالغابه. هاي جيبهم، وينهم؟ هاي شنو هاي الحفرة؟ عجيب، وين راحوا ذولا؟ ابحث عليهم خوي، ابحث عليهم، ماكو. والله ادخل هذا البيت، قلبه، والله ماكو حد هنا. هسه شلون ورطة هاي، اغراضنا كلها راحت. اي الحمد لله، اصلا الحمد لله عندنا شوية موارد، يعني شوية فلوس. صديقي ايش رايك نجي لنا يوم ونفجر كل بيت هنا، ونفجر كل شيء هنا، ونحاول ان نلقى هذول اللي يريدون يسرقونا واللي سرقونا ونقتلهم؟ ايش رايك؟ فكرة اسطورية مو؟ يلا تعال تعال هسه نرجع القرية مالتنا، وها هي، وان شاء الله بعد ماكو هذول الوحوش اللي حابوا يقتلونا وزي كذا. ايوه اخيرا وصلنا لقريتنا. يلا تعال تعال، اعتقد الوحوش اللي كانوا يهاجمونا راحوا او ماتوا لو احترقوا بالشمس. اي والله لحد هسه ماكو ولا واحد جاء اشوفه. اي الحمد لله، والله شكلها الشمس حرقتهم. اي الحمد لله. يلا تعال تعال صديقي، تعال، هاي صديقي تعال تعال، خلينا نرجع لبيتنا، تعال. بس يا اخي والله المشكلة هذول اللي كنا عندهم، هذول اللي يكذبوا علينا، بس المشكلة سرقونا في هواي فلوس. بس مو مشكلة، اهم شيء رجعنا لمدينتنا وقريتنا. فهسه خلينا نرتب وضعنا وزي كذا. يلا يلا صديقي، يا اخي والله من الصبح جاي نلعب. okay خلاص، ايش رايك هسه نروح ناكل لنا شوي، نروح المتجر من متاجر نشتري لنا كم لحماية او كم مثلجات. okay بس خليني افتح لي الصندوق اشوف عندنا فلوس. لا ما عندنا، مو مشكلة، اصلا احنا عندنا هذا الصندوق، يعني الصندوق السري، كان فيه هواي فلوس. بس خلينا نشوف هاي شنو. خوي بس بقى عندنا حبة diamond وحدة كلها صرفناها يا اخي. هسه عبر شهر كامل كان هذا كله متروس. لا يا رب يا رب يرجعون ذولا اللي سرقونا قبل ويرجعونا فلوسنا ويجون، يا رب يتوبون ويصيرون صادقين ويرجعونا وينطونا الفلوس حقنا يا رب. خوي هسه شو نسوي خوي؟ لا والله ورطة يا اخي، حتى هذول المزروعات يا اخي ما عاد صار لنا هواي. هسه هذول ما نقدر نبيعهم، ما يجيبون لنا شيء. شلون ورطة هاي؟ يلا صديقي خلينا نزرع يا اخي، لازم نشتغل هواي حتى نحصل فلوس، لان الفلوس مالتنا خلصت. يلا على السريع على السريع خوي، لازم اسمع صديقي، اسمع، والله اعتقد ما راح يعرفونا، بس سمعني، تعال نسلم عليهم ونعتذر من عندهم. شنو هذول؟ منو خوي؟ هذول منو؟ السلام عليكم. السلام عليكم، هلا وش جابكم لهون؟ انت منو؟ انت منو؟ السلام عليكم. هلا هلا، اول مرة ردوا السلام. وعليكم السلام. شلونكم؟ اسمعني، عرفتونا او لا؟ انتم اللي جيناكم ذاك اليوم من قريتكم وطردتونا، يعني تريدون تسرقونا وكذا. إيه. اسمع قبل لا اسمعني، جيت اقول لك شغله حلوة. قبل احنا كنا كذابين ونكذب على الناس واللي يجينا نسرقه ونطرده. بس هسه تبنا والحمد لله، وجينا نعتذر من عندكم واتمنى تسامحونا. خلاص يا اخي، يعني ما صار اي شيء، خلاص ما صار اي شيء. اعتذر من عندكم، اتمنى تسامحونا. معليش مسامحكم والله، مسامحكم معليش. okay اذا تحتاجون شيء احنا موجودين بقريتنا. امشي صديقي امشي، حتى بعد ما نكذب على الناس. امشي. يا خوي ما رجعونا فلوسنا، هسه شلون ورطة هاي؟ ذكرت شغله. اقول لك ذكرت شغله. احنا طبعا حبينا نرجع فلوسكم كلها، هاكم اياها. اي والله شكرا لك، والله شكرا لك. هاي فلوسكم كلها ما نريدها بعد، واتمنى تسامحونا. معليش سامحناكم. احنا صح سببنا لكم مشاكل وسرقنا لكم، كذبنا عليكم، هاي فلوسكم مو مشكلة. تسامحونا والله، شكرا لك الصراحة. بس اكو شغلة حابب اقول لك اياها. راح تعزمنا على العشاء مو؟ صديقي نجحت خطتنا. يا اغبياء هم اغبياء. اسكت. هذا العصفور فضحني، مو يوسف. يوسف لا تحكي بعد، لا تحكي. okay. هلا والله ما يمي اي شيء، بس التليفون، والتليفون غالي ما يسوى ارقع به. خضه شوي، خضه خوفه. لا بعيد عني يا اخي، اتعاجز اقوم لا يولي. لا ما يصير كذا. كافي دقيقة. هي. والله ما في شيء، خلي خلف الكواليس. يعني ايش ذا؟ ما تعب. خلصت لبعدك.